الاخ ديالي راجل دوله والسياسي، واخا عسكري كان سياسي وعنده حنكه دبلوماسيه وعنده ثقه كبيره تامه ديال المرحوم الحسن الثاني، كان دار فيه ثقه كبيره. والطموحات ديالو منين دار الانجازات اللي دار ولا سيما في الصحراء المسترجعه وحصل على رتبه جنرال في المعارك اللي دار في الصحراء، هذاك هو الطموح ديالو اللي كان، ما عندوش طموح اكثر. وهادو اللي تيدعيو بان كان انقلابي هادو اعداء ديالو باش يسوءوا ليه وباش يوسخوا السمعه ديالو. السلام عليكم ورحمه الله. كيف ما شفتي في العنوان وفي الصوره المصغره، الفيديو ديال اليوم على اقوى جنرال داز في المغرب، الجنرال حمد الدليمي. حمد الدليمي اللي من بعد انقلاب الصخيرات وانقلاب اوفقير ولا هو الرجل الثاني في البلاد، ولا مقرب من الحسن الثاني لواحد الدرجه ما كتصورش، ولات عنده معاه واحد العلاقه ما عمر شي واحد حظى بها من قبل منه ولا من وراه. الجنرال حمد الدليمي من ابطال حرب الرمال وقاهر البوليزاريو. الجنرال حمد الدليمي اللي الاسم ديالو ولا كيرتبط بالقوه والنفوذ، وايضا بزاف ديال المجازر والاغتيالات والتعذيب ضد المعارضين للنظام في سنوات الرصاص. الجنرال حمد الدليمي اللي من بعد ما كان حامل النظام الملكي وصل لواحد الدرجه من القوه والسلطه والنفوذ ولا هو خطر على النظام. شكون هو الجنرال حمد الدليمي وفين وصلت القوه والسلطه ديالو وكيفاش حتى ولا خطر على النظام؟ هادشي اللي غادي نعرفوا في هذا الفيديو. يلا ومعايا نبقشوا شويه باش نكتشف واش في الخنيشه. داكشي على صلي على رسول الله عليه الصلاه والسلام. اكتيفي معايا ديك الودينه وفتح معايا داك الدماغ باش تفهم وتعمر راسك بالمعلومات. الا عجبك الموضوع بارطاجي مع الاصدقاء ديالك باش هاد المعلومات توصل لاكبر عدد من الناس اللي ما عارفين والو على تاريخ البلاد. بطبيعه الحال ما تنساناش من جام، الا كانوا كيعجبوك بحال هاد الفيديوهات بغيتي تبقى توصل بالجديد ديالي ما تنساش تشترك بالقناه. بدينا، يلا نبداو بسم الله. الجنرال حمد الدليمي تزاد نهار 17 يناير 1931 في مدينة سيدي قاسم. الأصل ديالو من قبائل ولاد دليم الصحراوية. باه كان كاتب وترجمان عند الفرنسيس أيام الاستعمار، ومن بعد الاستقلال ولا خدام في وزارة الداخلية. حمد الدليمي قرا الابتدائي في مدينة سيدي قاسم، والثانوي قرا في مدينة الرباط في ثانويات مولاي يوسف مع ولاد الأعيان واللي لاباس عليهم. واخا كانت الاسره ديالهم على قد الحال وكانت عنده غير جليليبيه وصنداله هما اللي كيلبس صيف وشتاء، ولكن هذا ما منعوش باش يكون قراي. عام 1951 التحق بالمدرسه العسكريه الدار البيضاء بمدينه مكناس. عام 1953 غادي يتخرج منها ضابط وغادي يجي هو الاول على الدفعه ديالو. من وراها غادي يلتحق بمدرسه التطبيقات العسكريه في فرنسا وغادي يتخرج منها برتبه طرائي. غادي ينضم للجيش المغربي عام 1957 في عهد محمد الخامس، وكان من المشاركين في الحملات القمعيه ضد القبائل الريفيه في انتفاضه الريف عام 1958، والحملات القمعيه والاعتقالات وعمليه التعذيب. بدا غادي كيتزاد في الكراد بالزربه حتى وصل رتبه كولونيل. محمد الخامس غادي يبغي يزوجو من بنت مسعود الشيقر اللي كان في ذاك الوقت وزير الداخليه، ولكن حمد الدليمي من بعد الخطوبه بسيمانه غادي يرفض هذا الزواج بدعوى ان الدريه ماشي بنت، ولكن في الحقيقه كان تعرف على دريه اخرى ولا كيبغيها وهي اللي غادي يبغي يتزوج بها. الشيء اللي غادي يخلي محمد الخامس يغضب عليه ويبعدو على القصر. من بعد الموت ديال محمد الخامس وفي عهد الحسن الثاني، مراته كانت كتعرف مرات اوفقير وطلبتها باش تقول لاوفقير يخدموا معاه. اوفقير ما رفضش الطلب ديال مراته، خدموا معاه ولا المرافق ديالو. الدليمي غادي يعجب الحسن الثاني وغادي يصيفطو يدير واحد التكوين في الشرطه البريطانيه اسكتلنديا، وملي غادي يرجع غادي يعينوا على رئاسه المخابرات، وغادي يعينوا اوفقير النائب ديالو في الاداره ديال الامن الوطني، وغادي يولي هو التلميذ ديال اوفقير والبرادر ديالو. ولكن من بعد غادا تدور الاحداث وغادي يكون هو الجلاد ديالو. الدليمي ولا من الرجال ديال اوفقير وغادي يشارك معاه في حرب الرمال اللي جرات ما بين المغرب والجزائر عام 1963، واللي غادي يبين فيها الدهاء ديالو والذكاء ديالو والحنكه والمهاره ديالو، وغادي يبين لاوفقير بانه الراجل اللي يتعول عليه. غادي يعاود يشارك مع اوفقير في سلسله من الاغتيالات والاعتقالات وعمليه التعذيب ضد المعارضه اليساريه. عام 1965 غادا تتهموا فرنسا باغتيال المناضل اليساري مهدي بن بركه، ولكن غادي يخرج من القضيه بحال الشعره من العجين وغادا تعطيه المحكمه البراءه. a provoqué l'un des mouvements de foule les plus spectaculaires jamais enregistrés dans cette enceinte. Il a, du même coup, provoqué l'ajournement in extremis d'un procès qui en était arrivé à sa 38e audience. En raison des implications juridiques que comporte son initiative, il est plus que probable que le procès Ben Barka ne pourra reprendre avant longtemps. Puis parmi ces juges, il y a le colonel Dlimi, condamné et emprisonné en France pour l'affaire Ben Barka, bras droit d'Oufkir jusqu'à sa mort.
Aujourd'hui, dit-on, le nouvel homme fort du régime. ولكن الدلائل كتقول باللي هو اوفقير اللي ورا الاغتيال ديال المناضل المهدي بن بركه، وبالشهاده ديال واحد العميل سابق في الموساد المخابرات الاسرائيليه سميتو رافي ايتن، اللي كيقول باللي هو اللي عاون الدليمي باش يتخلصوا من الجثه ديال بن بركه. السيد بدا كيعجب الحسن الثاني، اوفقير ولا كيشوفو منافس ليه من بعد ما كان التلميذ ديالو لحم خيرو من كتافو، وغادا تزيد تكبر هذه المنافسه من بعد انقلاب الصخيرات اللي نفذوا عبابو المذبوح. اوفقير غادي يشد وزاره الدفاع، والدليمي غادي يشد الاداره ديال الامن الوطني، وبهذا غادي يولي على رئاسه جوج اجهزه حساسه في البلاد، المخابرات والامن الوطني. ومن بعد عام تقريبا غادي يدير اوفقير المحاوله الانقلابيه ديالو بالهجوم على الطائره الملكيه في السماء، ديك الطائره اللي كان فيها الدليمي مرافق للحسن الثاني. ومن بعد الفشل ديال المحاوله الانقلابيه غادي يمشي اوفقير للقصر برجليه، وكتقول الزوجه ديالو بان غادي للقصر وعارف راسو ما غاديش يعاود يخرج حي من تما، واول من كان في الاستقبال ديالو هو الدليمي، وكتقول بان الدليمي هو اللي صفاها الاوفقير بالقرطاس في ديك الليله قدام الملك ومولاي عبد الحفيظ العلوي. وروايات اخرى كتقول باللي اوفقير انتحر. هادو الروايات الرسميه اللي كيقولوا باللي انتحر. اللي كيهمنا من هادشي هو ان اللي خلف اوفقير هو الدليمي، ترقى رتبه جنرال ولا شاد شحال من منصب حساس، المخابرات المدنيه والعسكريه، الاداره ديال الامن الوطني، الدرك الملكي والامن ديال القصر الملكي، ولا هو الامير الناهي، وهكا سيطر على كاع المناصب الوازنه، ولا هو الرجل الثاني في البلاد من بعد الحسن الثاني. السيد بدا الثقه في النفس عنده كتزاد، وبدا كيركبوا الغرور، وسيرته من بعد المسيره الخضراء اللي ناض البوليزاريو ضد المغرب، وكلفوا الحسن الثاني بقضيه الصحراء اللي كتعتبر من القضايا الحساسه في البلاد، وكان هو القائد العسكري في الصحراء، شرشم ليا البوليزاريو ومحنهم معذبهم في شحال من عمليه، ولا هو بغطاط ديال البوليزاريو، وكان هو صاحب الفكره ديال الجدار الرملي في الحدود الصحراويه. اقترح الفكره على الحسن الثاني، الحسن الثاني قال له نفذ، وهو اللي تكلف بالمهمه، وهكذا زاد كبر في عينين المغاربه وبالخصوص في عينين الحسن الثاني، اللي ولا كيعتمد عليه في كل شيء، ولا كيمثلوا في اللقاءات والبعثات، ولا كينوب عليه في شحال من مناسبه. ولكن هذه المكانه اللي وصل ليها وهذه القوه والسلطه والنفوذ غادي يرجعوا عليه، وغادي يدخلوا الغرور والطمع، وغادي يبدا يلعب حتى هو بالعافيه، وما غاديش يعتبر من هذوك اللي سبقوه ومن النهايه ديالهم وكيفاش كانت. السيد ولا فيه الغرور لواحد الدرجه خلاته ما بقاش باغي ينفذ الاوامر وباغي يدير داكشي اللي في راسو. في واحد الليله وبالشهاده ديال الصديق ديالو واليد اليمنى ديالو المحجوب الطوبجي، صاحب كتاب ضباط صاحب الجلاله، في واحد الليله كان مقصر مع الشيخات وما بغاش يخرج يتكلم الحسن الثاني، واخا كان خاصو يخرج ويمشي غير شي 50 متر باش يقابلو، ولكن رفض وفضل يكمل السهره على مقابله الحسن الثاني. هنا الدليمي غادي يبدا يلعب بشي اوراق للصالح ديالو من وراء الحسن الثاني، وحسب ما جاء على لسان المحجوب الطوبجي في كتابه ضباط صاحب الجلاله، الجنرال الدليمي استغل واحد الاتفاقيات عسكريه دارها الحسن الثاني مع شاه ايران، كانت واحد الصفقه ديال تبادل الخبرات العسكريه والاسلحه تسمات صفقه سفاري. هنا بدا الدليمي كيدير اتفاقيات سريه مع الايرانيين بالاخبار الحسن الثاني، وكون مجموعه ديالو، والمجموعه الايرانيه حتى هي بدات كتعاونوا بالاخبار شاه ايران، ونسقت ليه مع واحد الخبير في صنع القنابل النوويه سميتو الان بيكر، اللي كان غيصنع للدليمي والمجموعه ديالو قنبله نوويه من اليورانيوم اللي غادي يستخرجوها من الفوسفات. الدليمي قدر يقنع مسؤولين كبار في المغرب باش يتعاونوا معاه بالباي ديالهم، ومنهم وزير الطاقه والمعادن في ذاك الوقت موسى السعدي، اللي وفر ليه كاع الامكانيات ودخل معاه في المشروع اللي سموه كازادو. السيد ملي تمكن من السلطه والنفوذ وكبر على مزيان وبدا غادي في المخططات ديالو، ما ردش البال باللي ولات العينين محطوطه عليه، ماشي من طرف الحسن الثاني، لا لا لا، من طرف شي دول خايفه على مصالحها في المغرب، فرنسا وامريكا. المخابرات الفرنسيه والمخابرات الامريكيه CIA اللي من نهار الموت ديال المهدي بن بركه حطوا عليه العين ولاو مراقبين التحركات ديالو خطوه بخطوه، وكيوصلوا للحسن الثاني الاخبار والتقارير بالصور والتسجيلات. CIA A Forgotten History كتاب كيتعتبر اول مرجع لقضايا المخابرات الامريكيه في شمال افريقيا، اللي الكاتب ديالو ويليام بلوم، واعتمد فيه على وثائق وروايات ديال عملاء سابقين في المخابرات الامريكيه اللي عودوا ليه على المهمات ديالهم والمغامرات ديالهم في المغرب، وبالخصوص في قضيه الجنرال الدليمي. وفي هذا الكتاب جمع وثائق ترفعات عليها السريه مؤخرا، واللي كانت بخصوص تعقب المخابرات الامريكيه للجنرال الدليمي من نهار ولا هو الرجل الثاني في البلاد. المخابرات الامريكيه بدات كتجيب للحسن الثاني تقارير على الدليمي، وداكشي مسجل صوت وصوره. حصلوه كيدير اتصالات مع الضباط الثوار في مصر وسوريا والجزائر،
ولقاو باللي دليمي بدا كيتقرب من المعارضه اليساريه من بعد ما كان هو الجلاد ديالهم، ولقاو باللي عنده اتصالات مع احمد رامي اللي كان شارك في الانقلابات بجوج، تلاقى به شحال من مره في ستوكهولم. وحسب مدحت بوريكات واحد من معتقلي تازمامارت بان قدم للحسن الثاني تقرير مفصل على خطه الانقلاب اللي كانت غادا دار ليه من طرف الدليمي. ومن بعد عده اخباريات من فرنسا وامريكا وجواسيس الحسن الثاني هنا في المغرب، حس الحسن الثاني بان الدليمي ولات عينه كبيره وبانه باغي يصفيها ليه لا محاله، والاحساس ديال الحسن الثاني كان في محله. المهم ملي وصلت الخبار ديال عمليه كازادوك للحسن الثاني، من وراها غادي يموت الدليمي، والروايات ديال الموت ديالو كتختلف حسب المحجوب الطوبجي الصديق ديال الدليمي واليد اليمنى ديالو. قالك ملي ساق الحسن الثاني الخبار، المديوري عيط للدليمي باش يجي للقصر حيت بغاه الملك. الدليمي كان عارف المصير ديالو الا مشى للقصر وما بغاش يهرب، وملي مشى للقصر دخل حي خرج ميت. هذا على حساب الروايه ديال المحسوب الطوبجي، ولكن حسب ويليام بلوم في كتابه سيا افيرغيتن هيستوري كيقول بان المغرب ما عنده حتى دخل في الموت ديال الدليمي، وحسب وثائق من ملفات المخابرات الامريكيه بان الدليمي مات على يد شي ضباط من المخابرات الامريكيه لان كان باغي يقلب النظام في المغرب. والميريكان ما عندها حتى رباح بان الدليمي يوصل للسلطه ويشد الحكم. وعلى حسب ما نشرات شي صحف فرنسيه بان السياره ديال الدليمي تعرضت لشحال من تفرقيعه بحال الا تلاح عليها القنبول. شي مصادر اخرى كتقول بان شي شاحنه دخلت في السياره ديال الدليمي وهربات. واللي راجع هنا في المغرب هو ان الدليمي مات في حادث سياره. المهم هو ان النعش ديالو بقى مقفول وما خلاو حتى واحد يطلع عليه ولا يشوفه، والمراسيم ديال الدفن دازت بالزربه. والموت ديالو واش كان تصفيه حسابات ولا لا، حيت كان كيتقال بان البصري والمديوري هما اللي داروا ليه القالب، حيت ولا مقرب من الحسن الثاني وبحال قلتي دا لهم المراكز ديالهم، الله اعلم. وحسب المحجوب الطوبجي في كتابه ضباط صاحب الجلاله، قال بان الموت ديال الدليمي ما جاش حيت كان الدليمي كيخطط للانقلاب، ولكن كان نتيجه ديال الثقه ديالو في نفسه الزايده اللي فاقت القياس. واخا كاين بزاف ديال الروايات على الموت ديال الجنرال احمد الدليمي، ولكن الكل متفق على ان الدليمي وصل لواحد الحد من السلطه والقوه اللي ولات كتخوف الاصدقاء قبل الاعداء. من بعد الموت ديال الدليمي تشدوا شي 15 للضابط وتعدموا 3 منهم، وفي 26 يناير 1983 الملك الحسن الثاني مشى بيدو باش يعزي عائلته، وكانت هذه اول مره يمشي الملك برجلو يعزي شي واحد. مؤخرا تسربت شي تقارير رسميه امريكيه تسمات تسريبات ويكيليكس، كانت كتوفر عليهم المخابرات الامريكيه، وتنشرت واحد اللائحه كانوا فيها اسماء شخصيات كانوا في لائحه الاغتيال، وكان من بينهم الجنرال الدليمي. وبهذا غادي نكون وصلنا لافا، وصلنا لنهايه حلقه اقوى جنرال داز في المغرب. كنتمنى تبارطاجي الفيديو مع الاصدقاء ديالك باش هاد المعلومات توصل لاكبر عدد من الناس، وما تنساناش من جام. كنتمنى تكون استفدتي معايا واخا غير شويه. ميعادنا الثلاث الجاي ان شاء الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.